العب. ايه يا ولية في ايه؟ حاضر انا هلعب في ايه. الله الله. ايه، السلام عليكم، انتوا بتعملوا ايه؟ ماما انا جعان يا ماما، حطي لي اكل. انا تعبانه، امشي ياض من هنا. وبعدين سيبني اركز في اللعب. انا اتفقت مع ابوك ان انا لو كسبته في اللعب هيطلب لنا سمك ديليفري. سمك؟ ايوه بقى. ماشي ماشي يا ماما، يلا اكسبي بقى وشد حيلك، انا معاك اهو وانا قاعد مستني. ماشي، اسكت واخلص بقى، سيبني اركز. ماشي يا ماما ماشي. يا رب تكسبي يا ماما، احسن بابا ده الواحد ما بيعرفش يطلع منه باي حاجه، ده الجنيه يطلع من جيبه يتكتب له عمر جديد. انا كسبت انا كسبت انا كسبت، اطلب لنا بقى السمك من القدوره. ماشي، انا بس عشان وعدتك. بس على فكرة انا هاخد منك طواري في الموضوع ده، انا متوقعتش ان انت تكسبيني. ماشي يا سيدي، اطلب دلوقتي بس وبعدين يبقى ربنا يفرجها لما تاخد طارك. الو قدورة، لو سمحت انا عايز اعمل اوردر. عايزة ايه يا ولية؟ هات لنا كيلو بلطي مشوي، وكيلو فيليه مقلي، وهات لنا نص جمبري عشان جمبري غالي شويه، وعايزه صبيط، وهات لنا كمان رز صياديه، وعايزه سمك مكرونه، وعايزه ايه تاني ايه تاني يا سعاد، ايه تاني؟ اطلب دول كويس، ولو افتكرنا حاجه تانية خليك تطلب. في ايه يا ولية؟ انا عايز اطلب اوردر، مش هطلب المحل واجيب واجي. لا هو كده كتير قوي الكلام ده انا كده اتنفخ. في ايه يا ولية؟ ارحمي، انا مش عشان مش عشان هجيب لك سمك من بره تقومي دبحاني كده في الفلوس. لا وبعدين مش عشان كسبتني دور يعني. الله، هنحمرق بقى ولا ايه؟ مش انت وعدت؟ وبعدين انا عايزه اكله سمك محترمه كده تروم عظمي، وبعدين العيال محتاجين اكل. ماشي ماشي، بس خليكي فاكره ومش هنسى، مش هنسى، انت عارفاني، ها انا قلبي اسود، في ذكريات مهببه في صندوق اسود على دماغك ودماغ اللي خلفوكي. حاضر حاضر يا وليه. ماشي يا عم، اطلب لنا، هات يا عم كيلو بلطي مشوي. عايز فيليه مقلي. كيلو طبعا، ما احنا بناخد بالكيلو دلوقتي. احنا مش فاضل غير ناخد بالجمله، مش فاضل غير اقول لك يعني هات لي البحر وتعالى. وهات لي جمبري. وهات لي انت قلت عايز ايه تاني؟ مكرونه. وهات رز صياديه. وهات هقول لك ايه، هتلاقي المحل وتعالى. بص، اللي عايز تجيبه هاته، عشان انا اتهزمت، والهزيمه الاعتراف بالهزيمه شرف. اه والاعتراف بالهزيمه والضحك في وجه عدوك يفقده لذة الانتصار. وماله يا اخويا وماله، ما انت جوز ابو عيالي يعني، هخاف منك انت ولا هزعل منك انت ولا هحرق منك انت؟ قول اللي انت عايزه يا حبيبي، مش هتجيب لي السمك حلو زي الفل. ماشي ماشي، افرحي افرحي، حقك. بس ان شاء الله هاخد طار منك وهعرفك يوميها ان الله حق. عاش يا ماما عاش، ايوه بقى، وهناكل سمك هناكل، بس يابا مش عارفه حقك الحكايه دي. قصدك ايه يا يعني بنت؟ معقول هو ينفع برضه ست الحبايب يا حبيبه تهزمك في الدومنه؟ ينفع كده؟ ده حتى معلم وسيد المعلمين هنفتكرها لك دي يا حاج. لا لا لا، مش هينفع كده، ده كده سمعتك تبوظ. بص يا ابني، ارجل راجل في الكون كله اساله كده، لو لعبت مع مراتك واتهزمت هتعمل ايه؟ هيقولك هبوس ايدي وش وظهر ان اليوم عدى زي الفل، احسن ما تعدي معاك على نكد. فلم نفسك، عشان الراجل مع مراته حاجه ومع ولاده حاجه تانية وفي الشارع حاجه تالتة. عارف لو الحكايه طلعت بره هعمل فيك ايه؟ وبعدين وماله، مراتي حبيبتي تهزمني براحتها، الا مراتي ما احبش ازعلها خالص خالص. ماشي، لم بقى ما تودناش في داهيه. تسلم لي يا ابو العيال، يخليك ليا ويبارك لي فيك. ماشي يا بابا ماشي، عموما عاش يا ماما عاش. انا هقوم بقى خلاص، نفسي سدت. انا هروح انام لغايه ما الاوردر يجي، اول ما يجي يبقى صحيني. ماشي يا حبيبي، روح انت نام شويه لغايه لما الاوردر يجي وانا هصحيك. حسبي الله ونعم الوكيل. عاش يا ماما، برافو عاش. طالما انت فرحان كده، ما تيجي العبك لعبه يا واد. تعالى العبك، ولو كسبتك تروح تلمي لي الهدوم من على الحبل بره. بس يا ماما اخاف عليك تتهزمي ويضيع فرحه الانتصار. طب ولو انا هزمتك؟ لو هزمتني هديك 100 جنيه. ايه، 100 جنيه؟ ماشي، موافق، انا جاي. يلا يا ماما يلا نلعب. ايه ده ايه ده ايه، هو كله ضرب مفيش شتيمه؟ روح بقى يلا، لم الهدوم من على الحبل، يلا روح. ايه يا ماما الحظ ده؟ ايه يا ماما الحظ ده؟ يا ماما انت ازاي هزمتيني؟ إيه لا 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 يا ماما، انا
طب ممكن تجيب 100 جنيه؟ طيب انا عايز 100 جنيه. انا اديني 100 جنيه يا ماما وانا هشيل لك الحبال، قصدي الهدوم من على الحبل. انا هشيل لك الهدوم من على الحبل يا ماما. بس اديني 100 جنيه والنبي عشانك، نفسي اخد ال 100 جنيه واكسبك. امشي ياض من هنا يا ال 100 جنيه اللي كنت كسبتني ولا حاجه؟ احنا كان اتفقنا كده، لو كسبتني اديك 100 جنيه، لو كسبتك تروح تلم الهدوم من على الحبل. يلا اتفضل على بره، روح هات لي الهدوم من على الحبل. ماشي يا ماما ماشي، خليكي فاكره بس. ماشي. متضايقه قوي. انا النهارده مبسوطه، دماغي متروقه والله، عملت كل اللي انا عايزاه. بالك انت النهارده ما تعبتش في حاجه. وغلبت الكل، غلبت الكل. مش فاهم يعني، عشان غلبتني انا وابويا يعني؟ هو ايه يعني؟ بعدين يا حبيبي بعدين هتعرف. ما تنساش تجيب الهدوم على الحبل. حاضر يا ماما حاضر، هجيب الهدوم هجيب الهدوم. انا مش عارف، انا متضايق. هي ازاي غلبتني ازاي؟ الله، امال اختي فين؟ يا لهوي لا تكونوا معمل فيها حاجه. اختي فين يا سوسن؟ انت فين يا سوسن؟ يا انا يا ميلة بختي انا، يا ميلة بختي انا. اكونش بشتغل عندها انا الوليه دي؟ تكونش مشترياني من سوق العبيد؟ اكونش انا من سوق عكاظ جايه؟ ولا اكونش انا هنا محطوطه وسط الاسرى؟ انا مش فاهمه الوليه دي عايزه مني ايه؟ لازم انضف ولازم اعمل. هي يا سوسن بنده عليكي، انت كنت فين؟ عايز مني ايه؟ كنت بتدور عليا ليه؟ انا بنضف. بتنضفي؟ ايه ده؟ من امتى وانت بتنضفي يا سوسن؟ ما طول عمرك قاعده بروطه في البيت، وامك هي اللي بتعمل كل حاجه. هو ايه اللي بيحصل في البيت؟ ابوك غلط في حقنا كلنا وجاب ضمنه، دخل علينا النهارده وقال لها ايه رايك يا وليه؟ شفت انا جبت ايه؟ سالته جبت ايه يا اخويا؟ جبت لنا اكل. طبعا كانت فرحانه هي بقى انه هيجيب لها اكل، فراح قال لها لا اكل ايه يا وليه؟ همك على بطنك. فقالت له ما جبت ايه؟ قال لها انا جبت ضمنه وعنها وكلنا اتلبسنا. فهمت انا. ومن هنا كانت بدايه اللعنه. لعبتك وهزمتك؟ يا سيدي لعبتني وهزمتني، وكان شرطها انها لو هزمتني ان انا انضف الشقه، ومن ساعتها انا بنضف لما ظهري اتقطم. لعبتك انت كمان وهزمتك؟ ايه ده؟ وتريها فرحانه وبتقول انا ما عملتش حاجه النهارده. طبعا ما هي ملبسانا كلنا. ليه؟ هي لعبت مين تاني؟ لعبت بابا وخليته يطلب لنا سمك من القدوره، ولعبتنا انا وهروح الم لها الهدوم من على الحبل دلوقتي. والله ماما دي مشكله والله. عايزه اقول لك انها لعبت الشارع كله، مش عارفه بقى طلبت منهم ايه. الشارع كله؟ لا مش معقوله يا بنتي. اروح اشيل الهدوم عشان ما تمسكنيش من رقبتي وانت عارفاها. روح والله الناس خبتها السبت والحد، واحنا خبتنا ما وردتش على حد ابدا. عندك حق. يانا يا احمد. ايه يا عادل في ايه؟ الله انت ايه اللي جابك دلوقتي؟ يعني هيكون ايه اللي جابني؟ مامتك لعبتني يا سيدي وخسرتني، ولما كسبتني طلبت مني اجيب لها الخضار من السوق، فجبت لها الخضار من السوق بس الباب مقفول، قول لها تفتح لي. انت كمان؟ طبعا والنهارده ما عملتش حاجه، حتى الخضار في اللي جابه لها، حتى انت خسرتك يا منيل. ماشي هقول لها تفتح لك. يا ام احمد ايه يا عم صادق؟ خير يا عم صادق في ايه؟ انا جبت لها كل اللي هي عايزاه لنقاش الشقه. هنبتدي امتى؟ نقاشة ايه يا عم صادق؟ احنا مش معانا فلوس للنقاشة. نقاشة ايه ها؟ امك لعبتني وخسرت، وكان شرطها ان اعمل لها نقاش الشقه، ويا ريتني ما لعبتها. احسن الخساره دي تقيله قوي. انت عارف هصرف قد ايه؟ والله الاف يا ابني هصرفها في النقاش عندكم في الشقه، وخصوصا ان الشقه عندكم مليانه شقوق. يعني هتنفخ انا فلوس وتعب ومجهود. حتى الحاجه يعني حتى البويه طلبت ان انا اشتريها بنفسي، انا اللي اشتريها. بس الصراحه يعني الحق يتقال، يعني هي اتفقت معايا من الاول، قالت لي لو لعبتك وكسبت تعمل لي نقاش الشقه وتشتري انت الادوات، وحتى البويه نفسها تشتريها. وانا اللي وافقت، انا اللي غبي. فسألها والنبي عرف لي هتبدأ امتى. هي وصلت للنقاش يا ماما؟ هي شافتك امتى اصلا؟ شافتك فين؟ الله، ده على كده توصل عندها حق لما بقت لعبة الشارع كله. حاضر يا عم صادق، هقول لها واسألها واقول لك.
انا هلم لها الهدوم عشان مش ناوي اشوف حاجه تانية، عشان انا كده هتجلط. انت يا واد ما جبتش الهدوم ليه؟ انجز، ولا كل حاجه لازم تاخد فيها سنه. حاضر يا ماما حاضر. يا انا من امهات اخر زمن يانا، يا انا من امهات اخر زمن يانا. بس الصراحه الموقف ده علمني اول حاجه ان ست الحبايب محدش يلعبها لا ضمنه ولا غيره. الحاجه التانية ان اخد بالي من مراتي لما اتجوز وما خليهاش ابدا تلوي دراعي ابدا، لا بلعبه ولا بغيره. الحاجه التالتة ان ما جابش اصلا ضمنه في البيت. انا جايب ضمنه في البيت ليه؟ ما القهوه مليانه ضمنه، ما انزل العبها في الشارع